كلامي موجه لاخواتي ولامهات المستقبل. ما بتعرفي تطبخي، بتاخدي وصفاتك من اليوتيوب وما بتزبط معاكي وبتطعمينا سم الهاري، بس نحن ساكتين مشان مشارك، مشان ما نجرحك، وبنقول لك طيبة وبنعض على الجرح نحن، وعملنا طبخك شنو ترقي خالص. انا شفتك لما دخلتي المطبخ وبايدك التليفون فاتحة على اليوتيوب بدك تطبخي معركونه بالبشاميل. اي نعم شفتك انا، ولما دخلتي المطبخ كنت عم مصنط عليكي انا. الشيف على اليوتيوب عم تقول لك حطي بياض البيض، انت حطيتي الصفار مع البياض، بيضة كاملة، تكرمتي مشان ما تكبيها. وقالت لك حطي حليب، ما عندك حليب، انت حطيتي معلقتين لبنه يا ظالمه. وقالت لك حطي جبنه الموزاريلا ام شطه ومطه، انت حطيتي جبنه مثلثات ودعكتيه، شفتك في عيني. وقالت لك حطي بهار الركرم، انت حطيتي 7 بهارات. المهم يا جماعة جينا على النتيجة، على اساس بدنا ناكل معركونه بالشلاميل، طلعت جزمز. ايش هاد؟ تقولي عم اكل من لحم ارنبه ارملة صافنه بالسقف. بس صحتنا راحت قربان الله يا خالتي. انا والقطه اكلنا من اكلك، القطة عم تنام وتفيق وتكوبس، وانا بدي اروح الحمام سهلت انمغصت، عم ازحف زحف وساكت على الصامت مشان ما اجرحك. بس اجى اليوم اللي احكي فيه، خلص طفح الكيل. شعوري شعور وحدة عروس.